غادي نشوفوا دابا لا سوبريسيون ديال ان اليمون في اون ليست ثاني. ناخذوا لا ليست ثاني اللي حصلنا عليها ابخي لانسيرسيون ديال واحد وخمسة في لا ليست ثاني اللي كانت عندي قبل، ودابا بغينا نسوبريميو ليليمون زوج هذا. اون سو بوز لي ميم كيسيون، الا بغيت نسوبريمي هذا شنو غادي ندير انايا؟ لو كان عندي هادشي كامل نقولوا بيدي نقدر نبدل هاد السلوكه وهذا، شنو غادي نقدر ندير؟ الا بغيت نسوبريمي هذا يسوفي انه هذا اللي قبل منه ما يبقاش يبوانتي عليه، يولي يبوانتي على هذا لو سويفون، على خمسة باغ اكزومبل. وهاد الجوج هذا الا عنده شي حاجه شي بلاصه في لا ميموار نحيدها، داكوغ، نسوبريمي بلاصتو في لا ميموار، يعني ما بقاش نيكزيست بلو في لا ميموار. دونك هذا ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي، دونك الا بغيت نسوبريمي خصني ناخذ ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 ويولي بوانتي على ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي بلس 1، داكوغ. دونك خاصني باش نسوبريمي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي، خصني ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 وليليمون اللي في لا بوزيسيون اي بلس 1، ويولي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 كيبوانتي على ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي بلس 1، وليليمون اللي كان في لا بوزيسيون اي شنو يوقع عليه يمشي. دونك شنو غادي ندير؟ لا ميم شوز. انا ما درتش والو، غير هبطت هذا لتحت باش نخلي البلاصه باش تبان لكم في شيما جديده. شنو غادي ندير؟ لو بوينتور ديال ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 ما كيبقاش يبوينتي على ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي، تيولي بوينتي على ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي بلس 1، وكنسوبريمي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي شحال هادي. دونك في اللونغاج سي لا سوبريسيون هي باش كندير فري. علاش؟ حيت هاد لي كاز اللي كتشوفوا هنايا كنحصل عليهم بمالوك. اللي ما عارفش مالوك وما عارفش فري، هادشي كاين في الكور ديال تكنيك دو بروغراماسيون. جو vous invite ترجعوا للكور ديال تكنيك دو بروغراماسيون باش تطلعوا عليه. دونك هاد لي كاز حصلنا عليهم اون الوكاسيون ديناميك، غنقدروا نفريوهم ندير لهم فري. دونك هنا غادي ندير فري لهاد لاكاز ميموار هادي، وهاد لو بوينتور خلاص ما غاديش يبقى عندي، غادي يمشي وغادي نحصل على اون ليست اللي هي هادي، داكوغ. دونك هادشي كان بالنسبه لا سوبريسيون. قلنا ديما في لي ليست ثاني اون سو بوز في الاخر لا كيسيون ديال كورنر كيسز، واش كاين عندي شي كا لي سبيسيال. الكا لي سبيسيال غادي يكون عندي شنو هو هنايا؟ قلنا باش نسوبريمي ان اليمون اللي في لا بوزيسيون اي خصني اي بلس 1 و اي موان 1. واش اي بلس 1 غادي طرح مشكل؟ سولوا راسنا واش طرح مشكل. شنو كنديروا ب اي بلس 1؟ اي بلس 1 تيولي هو تارجت ولا هو لا ديستيناسيون ديال اي موان 1. دونك اي بلس 1 اون غرو حنا ما كنبدلوش فيه، داكوغ. ليليمون اللي في اي بلس 1 ما كنبدلوش فيه، ما كنبدلو فيه حتى شي حاجه. دونك ما غاديش يخلق لنا مشكل. شكون هو اللي كنبدلو فيه، اللي كنلعبوا بلي بوينتور ديالو، هو ليليمون اللي كاين في لا بوزيسيون اي موان 1. دونك غادي خصنا اشاك فوا لا بغيت نسوبريمي ان اليمون في لا بوزيسيون اي، نشوف واش كاين ان اليمون في لا بوزيسيون اي موان 1. شكون هي الحاله الوحيده اللي الا بغيت نسوبريمي منها ما كاينش ان اليمون قبل منها؟ لا ميم شوز ليليمون اللي كاين في لا بوزيسيون 0، يعني 5. 5 الا بغيت نسوبريمي ما غاديش نلقى ليليمون اللي قبل منه، حيت هو الاولاني ما كاينش قبل منه. دونك كاين ان كا سبيسيال هنايا. شنو غادي ندير؟ يسوفي ان هاد ياك يولي تيبوينتي على ليليمون الثاني، يسوفي ان هاد يولي بوينتي على ليليمون الثاني، وهذا ندير ليه فري. دونك في الكا العادي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 سويفون ديالو هو اللي كيتبدل. في لو كا ديال اي ايت ايغال 0 الهاد هو اللي كيتبدل. في لا بروشين فيديو غادي نشوفوا لي كود كوريسبوندون لا ديكلاراسيون و لا سوبريسيون و لانسيرسيون ديال ان اليمون في اون ليست شيني باش نساليو هاد الشابيتر هذا.